أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. या अल्लाह हमारी ये कार्रवाई तमाम साहिरीन खादिमीन के लिए है। या अल्लाह तमाम जो भी शर फैलाने वाले हैं, या अल्लाह तकलीफ़ें पहुँचाने वाले हैं, ज़ालिमीन जहाँ कहीं भी छुप के बैठे हैं, या अल्लाह इन मरदूदों के लिए या अल्लाह इस कलाम पाक को आज़ाब बना दे और इन लोगों के हलाकत का ज़रिया बना दे। या अल्लाह इनके हाथों पाँवों को टांगों को तोड़ दे। या अल्लाह इनको जला कर राख कर दे। या अल्लाह इनको हलाक कर दे। या अल्लाह ये जहाँ कहीं भी हैं, या अल्लाह साहिरीन के मुआविनीन हैं, खबरी हैं, या अल्लाह चोर हैं, डकैत हैं, या अल्लाह जो भी है अल्लाह के हुक्म से इन मरदूदों को सामने लेकर आ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लक़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़ व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ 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 व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ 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 अज़ाबल हरीक़
عذاب الحريق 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 عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 لهم عذاب شديد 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 عذاب شديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام والله عزيز ذو انتقام ذو انتقام والله عزيز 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 ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام. يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا يا منتقم انتقم لنا. اللهم مجري السحاب ومنزل الكتاب هازم الأحزاب شديد العقاب اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا. اللهم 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 اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا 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 شديدا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا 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 سوف نصليهم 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 نارا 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 سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب عذاب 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 ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون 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 ولا يفلح الساحرون.
ولا يفلح الساحرون ولا يفلح الساحرون ساحر ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله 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 إن الله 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 سيبطله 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 إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم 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 ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم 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 أن يقتلوا أو يصلبوا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا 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 أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لكم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب عظيم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم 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 ٹھہر جانے والا عذاب عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم اللهم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم عذاب مقيم ولهم عذاب مقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون سيقولون لله قل فأنى تسحرون سيقولون لله قل فأنى تسحرون قل فأنى تسحرون قل فأنى تسحرون. أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. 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 بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. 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 بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم. قال النار مثواكم. قال النار مثواكم. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يقل ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق. فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. اللهم قتل من سار وطغى وبغى وكان لآياتك عنيدا. اللهم قتل من سار وطغى وبغى وكان لآياتك عنيدا. اللهم ألقي في قلوبهم الرعب. اللهم ألقي في قلوبهم الرعب. اللهم ألقي في قلوبهم الرعب. بسم الله يبطل كل سير معقول. بسم الله يبطل كل سير معقول. بسم الله يبطل كل سير معقول. بسم الله يبطل كل سير مشروب. بسم الله يبطل كل سير معقود. بسم الله يبطل كل سير مرشوش. بسم الله يبطل كل سير مدفون. بسم الله يبطل كل سير محروس. اللهم ابطل كل سير مدفون عند البيوت. بسم الله يبطل كل سير مدفون عند البيوت. بسم الله يبطل كل سير مدفون تحت العتاب. بسم الله يبطل كل سير مدفون عند البيوت. بسم الله يبطل كل سير مدفون تحت العتاب. اللهم ابطل كل سير مدفون في القبور. اللهم ابطل كل سير في قبر. اللهم ابطل كل سير في عطر أو بخور. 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 اللهم ابطل كل سير مشموم في عطر أو بخور. اللهم ابطل كل سير مكتوب. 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 اللهم ابطل كل أسحار اليهود. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابطل أسحار المحبة. اللهم ابطل أسحار المحبة. اللهم ابطل أسحار المحبة.
اللهم ابطل اسحار الزنا اللهم ابطل اسحار الزنا اللهم ابطل اسحار الزنا اللهم ابطل اسحار الزنا اللهم ابطل سير تعطيل الازواج اللهم ابطل سير تعطيل الازواج اللهم ابطل اللهم ابطل سير تعطيل الازواج اللهم ابطل سير تعطيل الازواج اللهم ابطل سير تعطيل الازواج اللهم ابطل سير صرف الازواج اللهم ابطل سير صرف الازواج اللهم ابطل كل سير اللهم ابطل سير صرف الازواج اللهم ابطل اسحار الجان اللهم ابطل اسحار الجان اللهم ابطل اسحار الجان اللهم ابطل اسحار الجان اللهم ابطل اسحار المرض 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 اسحار المرض اسحار المرض اللهم ابطل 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 اسحار المرض اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجع وأخاه وبعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إنا لنا أجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافقون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا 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 فوق الأعناق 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 فاضربوا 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 فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا منهم كل بنان فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب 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 فإن الله شديد العقاب فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوا أن للكافرين عذاب النار فذوقوا أن للكافرين عذاب النار ذلكم فذوقوا وأن للكافرين عذاب النار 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب شديد العقاب شديد العقاب شديد العقاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم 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 ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق
फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़। या अल्लाह साहिर के खादिमीन तक ये अपना बाबरकत कलिमात पहुँचा। या अल्लाह इसके ज़रिए से इनकी टांगों को तोड़ दे, इनके हाथों को तोड़ दे। फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़। या अल्लाह ज़ालिमीन जो भी हैं या अल्लाह इनको हलाक कर दे। फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनाति सुम्मा लम यतूबू फलहुम आज़ाबु जहन्नम फलहुम आज़ाबु जहन्नम फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ व लहुम आज़ाबुल हरीक़ व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम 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 व लहुम आज़ाबुल हरीक़ व लहुम आज़ाबुल हरीक़ अज़ाबुल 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 हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम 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 व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम आज़ाबु जहन्नम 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 आज़ाबु जहन्नम आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ फलहुम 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 आज़ाबु जहन्नम व लहुम आज़ाबुल हरीक़ इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिना सौफ़ नुस्लिहिम नारा सौफ़ नुस्लिहिम नारा सौफ़ नुस्लिहिम नारा सौफ़ नुस्लिहिम नारा कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदन ग़यरहा लियज़ूक़ुल आज़ाब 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 अज़ाब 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 लियज़ूक़ुल आज़ाब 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 लियज़ूक़ुल आज़ाब